اليوم بدي زكية قبالي واقفة بالبلدية، سمعت يا سجعان؟ بتجيب على مكتبك بالقوة، بالقوة يا سجعان. اليوم بدي أخلص من هاي المشكلة، فهمت؟ اليوم يلا. لما شافني وعرف أنا مين كان رح يغط على قلبه. شو قصدك؟ قصدي إنه فوزي له علاقة بقصة أمي وأبي. بلشت الصورة تركب براسي. فوزي صار واحد تاني لما عرف أنا مين. قصدك إنك شكيت فيه؟ أكيد. لما سمع باسم أمي وأبي صارت إيده ترجف وفات على البيت بسرعة. بعدين قصيت إنه صار له 5 سنين غايب عن بيته مثل ما خبرتنا صباح طلعت صح. أنا سألت ياسمة وقالت لي إيه، غاب عن بيتهم 5 سنين وما اتصل فيهم ولا تليفون. شو رأيك؟ كل هالشي ما بيخليك تشكي إنهم هنن قاتلين أمي وأبي؟ رح أفضحهم ورح زدهم بالحبس من بعد ما أحرق لهم قلبهم مثل ما حرقونا قلوبنا كلنا. مئة مرة صرت قايلت لك بعدي عن هالجماعة، ما عم بتردي، ما بعرف شو صاير لك. ولك انت بالضيعة ما بتتعاطي مع حدا، لا مع الجيران ولا مع أهل الضيعة. ليش لابسة على هالجماعة مش عم بفهم. يمكن لأنه غربة. من شان هيك لابسة عندهم؟ لأنهم غربة؟ ايه غربة وجايين من بعيد، بسطت فيهم. حسيتوا الناس جداد فيي يخبرون ويخبروني. زهقتوا لك يا سمية، زهقت من تربتي هون. زيت الناس وزيت الماضي وزيت الحاضر ونفس الاخبار ونفس كل شيء، زهقت. انا وصغيري برمت الدنيا، برمت اوروبا، قعدت باحلى الاوتيلات، وفجأة لقيت حالي مزروبة هون ما عم بعمل شيء. إذا مفكرة إنه هن غرب تبقي غلطانة، لأنه هن بحد ذاتهم الأخبار اللي أنت عم تهربي منهم، وهن الماضي البشع تبع عائلتك وسبب تعتيرك مع جوزك، وبسببهم خربوكي. بيك اللي بعمره مش داعس هون اجا لحد عندك وعمل لك مشكل مطنطن. رح موت لأعرف ليش هيثم خبر بيي وكيف. ليش خبره؟ ما هو بالأساس اجا لهون ليسحب منك اخبار. عرفتي هلا ليش خبر؟ يعني هيثم كذاب؟ معقول يكون كذاب؟ معقول تكون خبرية بنته كلها كذب بكذب؟ هالقد العالم صايرة بمليون وجه وأنا ما معي خبر. أنا بدي أروح بالبيك أب. إيه والله فكرة حلوة. يلا خالتي ناطرينكم، لا تتأخروا. ماشي، يلا خاطركم. هلا الرئيس. خير. إذا بتسمعوني للآخر ما بصير إلا كل خير إن شاء الله. أولاً أنا مش جاي أطلب منكم طلب ولا جاي أفرض عليكم شيء. بالعكس، أنا جاي أتمنى تقبلوا طلبي لحتى بالنهاية كلنا نرتاح بهالضيعة. تفضل اطلب، عم نسمعك. أبو فوزي بيك عندي بالمكتب، حالته مش منيحة، معصب، بده يشوفك ست زكي، بده يقعد معك ويحكي معك ويتناقش. وأنا بوعدك إنه أنا رح كون حدك وشو ما بتطلبي على راسي من فوق. بس إنه مش غلط تيجي تقعدي وتشوفي شو بده، بالنهاية عندك حق الرفض والقبول. أنا كرئيس بلدية بحب أقول لك إنه اطلعت على ملفك مزبوط وقانوني، مش 100%، مليون بالمية. يعني الأرض أرضك وأنت حرة فيها وما حدا بيقدر يعمل معك شيء. يسلم تمك يا ريس، هذا حكي بينسمع. مشان هيك تفضلي معي وقعدي معه وقولي له شو ناوي تعملي وشوفي شو بده، وبس تخلصوا كل واحد بيروح بحاله ويا دار ما دخلك شر. شو قولك ست زكية؟ شو قولكم كلكم؟ إذا بدكم أنا باخدكم بسيارتي وبرجع بيتكم لهون، لأنه بتعرفوا أبو فوزي عنيد ومتشبص برأيه، مستحيل يدعس لهون. مشان هيك أنا فضلت إنه نلتقي بالمكتب عندي. بالنهاية أرض البلدية أرض محايدة ومش لحدا. طيب تعال معي فارس. أكيد خالتي، أنا جاي معكم. لا، أنت وديما خلوكن هون، بس نرجع بنحكي لكم شو صار معنا. يلا بتحبوا فارس. أخذكم بسيارتي؟ لا بنروح بسيارتي، اجيت لعندك قبل بمرة بعرف المطرح. عظيم، أنا ناطركم فايزة بالخاطر. يلا. ماجد خليك أنت والبيك أب هون.
احنا بس نرجع بدي اروح جيب الشتلات والمردكوشات. ايه ماشي. لما رحت لشوف ياسمة من شوي طلع أبوها وعرفني عن حاله. مد إيده وسلم علي، ولما عرف إني ابن عادل وسوسن صارت إيده ترجف بإيدي، صار وشه أصفر وكان رح يوقع على الأرض. خالتي، أنا صرت متأكد إنه هنن اللي قاتلين أمي وأبي، ولا أنا ولا أنت لازم نخاف ونهرب ونتركهم يعيشوا بسلام. يلي قتل مرة بيقدر يقتل مليون مرة. انت واختك عندي اياكم اهم من الانتقام والدار. خالتي، الدنيا ما نفلتاني أبدا، ما نفلتاني. اوعك تخافي وتقبلي إنك تبيعي، اوعك. ماجد معلش توصلني لعند صباح. شو بدك تروح تساوي عند صباح؟ بدي اقول انك ما حكيت شيء وانك بريء. انا ما بحب الظلم. قوم ماجد بنروح وبنجي بسرعه، بتوصلني بالبيك اب. باي هيثم. اليوم نحن القوايا وهو اللي ضعيف. كل همهم هو وابنه انه ما تنفتح قضية امي. كان مرتاح باله لاني خايفة مستحيل تيجي لهون. اوعك تفكري انه ابو فوزي عينه بالبيت او المطعم او الارض، عنده اراضي كتير وبنهار واحد بيفتح 100 مطعم. هو بده يفاوضك لحتى يشتري منك، بده اياكي تبعدي من هون ويبعدنا من هون. اوعك تخافي منه خالتي، اوعك تخافي. انا متأكد انه في سر وبده يبعدنا من هون مشان ما نكتشفه. هو رح يحاول يخوفك، اوعك تخافي منه، ويكون بعلمك انه انت اذا رحتي من هون انا ما رح روح، رح ضل هون لحتى افضح كل شيء واخذ حق اهلي ونظف سمعتهم. طيب وبركي بلكي شو؟ بركي طلعت قصة امك وفوزي مزبوطة. مستحيل تكون مزبوطة خالتي. افترض 1% طلعت مزبوطة، نحن شو بنكون عملنا؟ بنكون ثبتنا كل شيء انقال ونحن اللي فضحنا القصة. مستحيل امي تعمل هيك، انا متأكد من براءتها. ابني انا خايفة من كل شيء عم يصير. شفتي كيف خلاكي تشكي باخلاق امي؟ كلهم بدهم يخلونا نشك باخلاق امي، حتى ياسمة وصباح كلهم متفقين علينا. بس انا رح افضح كل شيء، وحياة عينك رح افضح كل شيء. خايفة من الحبس، خايفة كتير. ما تخافي، ما رح يحبسوكي. أصلا المحامي فسر لي كل شيء على التليفون. هو بس بده يشوفك قاضي التحقيق، بيعمل تليفون للمدعي العام، ندفع له المصريات وبنمشي. ما معي مصاري. أنا أي مصاري عم تحكي؟ ما تعطلي هم، المحامي معه كل شيء وجدي مزبط الأشياء كلها، مع كل سيئاته جدي رجال. وبس يكون في مشكل ما في غيره في يحله، لازم نعترف له بهالشغلة. حل المشكل كرماله هو، مش كرمالنا نحن. لو مني بنت ابنه بيخاف مني عصيته كان بزتني بالحبس كل العمر تيرتاح مني. كان نكرني مثل ما عمل مع بنته. هلأ بليه هالحديث كله. بدي اياكي تعرفي اني كتير بحبك، وما بتعرفي قد ايه خفت عليكي بس هربتي. بليز خليني حدك، خليني ساعدك. بونجور. كيفك؟ يلا رح ننزل. يلا قومي. تفضلوا. يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا باستاذ زكي، اهلا وسهلا، اهلا بفارس. واخيرا التقينا.
اهلا بزكيه. شو بك يا ريس عم بتراقبنا؟ قول لضيوفك تفضلوا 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 تفضلوا. نحن مو ضيوف يا بيك، نحن من أهل البيت. لا انتوا ضيوفنا وواجبنا نرحب بالضيف. قد ايه صرنا ما التقينا يا زكيه؟ من يوم اللي اجيتوا على المستشفى لحتى تاخذوا جثة مكرم الله يرحمه وتدفنوه هون بالضيعة. من يوم اللي هددتني بالقتل إذا بدعس ببيتي وأرضي وضيعتي. اسمعيني يا زكيه، انا بعت وراكي لاحكي انا وياكي بمنطق. بالنهايه صار العمر غفلي والايام راكده ونحن رايحين، مش رح نخلد، ما هيك؟ البركة بالشباب والصبايا يلي رح يستلموا من بعدنا كل شيء ويورثونا. برافو عليك، هذا اللي كنت بدي اقوله انا. تمام، نحن رايحين ما يخدم معنا شيء، كل شيء رح نتركه لاولادنا واولاد اولادنا. مشان هيك حرام نترك لهم اراضي وبيوت ونورثهم رعب وحقد وخطر وموت. بكفي مشاكل وحقد وخوف، خلينا نفل من هالدنيا ونحن مرتاحين البال. يا ريت تحكي بشكل واضح أكثر وتحدد كل قصة لحالها، ومثل ما قلت أنت يا ريت نروح من هالدنيا وبالنا مرتاح، يعني ما عاد في وقت للمراوغة. قولي اللي بدك تقوله بشكل واضح وصريح. عائلة عبد الله بتملك نص أراضي الضيعة يا ست زكية. عائلة عبد الله ما بتفرط بشبر من الأرض لحدا غريب. ورجال عائلة عبد الله ما بيتجوزوا؟ بيتجوزوا وبيجيبوا أولاد من بيت عبد الله وبيورثوا. واللي بيجيب بنات شو بيعمل؟ بينكر بناته وبيحرمون؟ لا، بيورثهم، بس مش أراضي، بيورثهم مصاري. الله يرحم خيي مكرم لا جاب بنات ولا جاب صبيان. نحن معترفين انك كنتي مرته الشرعية لخيي وانه ورثك بحياته البيت والارض، رغم اني بشك بمصداقية الحكي مستعد اعطيكي حقك القانوني وادفع لك المبلغ اللي بدك اياه مقابل انه ارض ورزق بيت عبد الله يرجع لبيت عبد الله. صباح، أنا هون. تستقبليني ولا بتقلعيني؟ أنا ما بشحت حدا من بيتي. أنا جاي أحكي معك كلمتين بخصوص هيثم. ما بدي أسمع شي عن هيثم. لا، لازم تسمعي. هيثم ما خبر حدا باللي قلتي له عليه، وأصلاً هو ما بيعرف حدا من بيت أبو فوزي. أخي فارس امبارح كان عم يتعشى مع يسمع وخبرها كل اللي قلتي لنا إياه لما كنتي عنا بالبيت. ويسمع راحت خبرت كل القصة لجدها. صدقيني ست صباح، هيثم ما له دخل بكل اللي صار ولا جاب سيرتك قدام حدا، واصلا هو كثير بيحترمك وبيحبك وبخاف عليكي كمان. مش مهم مين اللي خبر، المهم انه هلا بيي انا رجع فتح حرب علي، يعني اذا صار مشكل بالصين بيتهمني الي. مش مهم، ما بحياتي خفت منه ولا هلا رح خاف منه، اخر همي. بكل الاحوال انا اجيت اقول لك انه هيثم ما له علاقه، وانت ظلمتيه لما قسيتي عليه بالكلام، وهو كثير زعلان. خلينا نمشي. بدك شي صباح؟ بدي تنتبه على حالك. لا تخافي عليه ست صباح، نحن ما بنأذي حدا، بالعكس نحن يلي انأذينا. أنا فهمت شو قصدك أبو فوزي. أنت خايف إنه أنا أو الأولاد نبيع الأرض لحدا غريب ويجي هذا الغريب يقعد بيناتكم هون. لا تحمل هم، نحن ما رح نتنازل عن هذا المكان اللي ترك لنا إياه مكرم الله يرحمه جوزي. هذا المكان نحن بنحبه كتير
وبنعتبر إنه الضيعة صارت ضيعتنا. بعدين لا تنسى إنه سوسن وجوزها ماتوا هون الله يرحمهم. يعني هذا المكان بيعني لي كتير، وبيعني لفارس وديما أكتر. أمهم وأبوهم ماتوا هون وقت كانوا عم يجازوا من شان المطعم والبيت، كانوا عم يجازوا كمان مشان يستقروا بالضيعة. مشان هيك يا أبو فوزي لا تحمل هم، اطمن، نحن رح نحافظ على الأرض أنا والولاد. بس لا سمح الله إذا بيوم من الأيام الأولاد احتاجوا إنه يبيعوا، ما رح يبيعوا إلا إلك. عم تتحديني زكية؟ بالعكس، أنا عم طمنك إنه الأرض رح تضل ضمن العيلة، إلا إذا أنت معتبرنا غربة عن العيلة ونحن منا عرفانين. ايه ماما. ايه يا اسماء، عم بطلبك ماما ما عم ترد علي ليه؟ انا كنت جوا بالمخفر ما فيني رد عليكي. طمنيني عن اختك. منيحة، يحيى جوا مع المحامي، بس شكلنا رح نطول لبالليل لانه لازم نخلص كل شيء اليوم. وبترجع على البيت؟ ايه ان شاء الله بترجع على البيت، ما زال الكل قصقت حق، بس في اجراءات قانونية لازم نخلص منها قبل ما نرجع. هلا المهم انت ما تعتلي هم. كيفه البابا؟ منيح؟ خليكي حده. يا حوي لحاله بأوضته، وأنا قاعدة ناطرته برا لأنه شحطني. بيعين الأرض يا زكية وخدي حقه وحبة مسك، وخدي ولاد عادل وسوسن من هون، خليهم يفلوا هون ما إلهم خبز. بس نحن ما بدنا فارس، تركنا أنا وسلفي عم نحكي لحالنا. أنا مرت أخوك وحاملة اسمه، يعني حقي الشرعي إني أعيش وموت هون بضيعة جوزي. هيك الأصول. بتمنى منك إنك تتقبل هذا الواقع، وبتمنى كمان إنك تتركنا نعيش بسلام، ومنوعدك إنه ما رح نقرب لا ناحك ولا ناح عيلتك. نحن تحت القانون رح نكمل تجهيز المطعم والبيت، معنا رخصة من الوزارة، وأي شيء بيتوجب علينا نحن جاهزين. يلا يا ابني خلينا نمشي. لوين بدك تمشي بعد ما اتفقنا يا زكية؟ عم تلعبي بالنار يا زكية. بالعكس يا بيك، أنا عم أتقرب من عيلة جوزي اللي صارت عيلتي. نحن مش عيلتك، وولاد عادل وسوسن مش من عيلتنا ومش من صلب خي مكرم. اسمعي مني، بيعينا الأرض وخدينه وفلي من هون. زكية، الندم ما بينفع وانت أدرى الناس. شو هذا تهديد؟ تركني عم بحكي مع زكية وانت ما إلك بالقصة كلها. بلا إلي، اللي أمه وأب ماتوا بهي الضيعة بظروف غامضة. امك وبيك ما ماتوا بظروف غامضة. بيك قوص امك وانتحر. روح فتش عن الأسباب وما تحمل أهل الضيعة مسؤولية جريمة ما إلهم فيها. رح فتش على الحقيقة وبوعدك إني لاقيها، وكل إنسان كان له علاقة بالقصة رح يتحاسب. دم أهلي ما رح يروح رخيص. تفضلي خالتي. سمعتوا كيف عم بيهددني؟ سمعته يا بيك، يعني شاب متحمس ما بيعمل شيء. لك أنا ما خايف إنه يعمل شيء، عم بقول لك سمعتوا كيف تجرأ وحكي معي؟ سمعته. هولي لازم يفلوا من هون، لازم يفلوا اجر من فوق رقبتهم وبأسرع وقت ممكن يا ريس. المشكلة يا بيك إنه أوراقهم قانونية وإنه القانون معهم. المشكلة إنه الابن الحرام اللي عم بيهددني عم يضحك على ياسمة بنت فوزي، في براسه أفكار بشعة خليها تنغرم فيه. هيدا جاي لينتقم من العيل ويخربنا. شو؟ معقول؟ انت بلش حضر اعتراض على المطعم من أهالي الضيعة، بس يوقف المطعم بفلوا، ما بيقدروا يقعدوا بدون شغل. انت اشتغل على توقيف الشغل بالمطعم واترك البيع علي. ما كان لازم يوصل لحكي ليلي وصلنا له. كان لازم نضل عند قصة الأرض وبيعها. ما كان لازم نجيب سيرة سوسن وجوزها الله يرحمهم. أنت بتعرفي إنه المشكلة مو بالأرض خالتي، مو بالأرض بنوب.
شو هيثم؟ لسه ما اجوا؟ لا لسه. الله يستر. انت شو صار معك؟ قلت لها لصباح انه انت ما لك علاقه بكل اللي صار وانها غلطت بحقك. عليكم اجوا. طمنونا شو صار؟ قصة طويلة عريضة. فوتوا ولا نحكي لكم جوا؟ طمني لي كيف هلا؟ ما بعرف، شحطني برات الأوضة. روقي هلا بروق. عمي بس لو أعرف شو صار له، ليش هيك فجأة انقلب ونهار؟ عم اقول لك روقي هلا بشوف. فوزي خلص بيعتبر القصة منتهية. ما بحب شوفك زعلان وضعيف. شفت اليوم زكية وحكيت معه، وكان هيدا الواطي معها اللي عم يضحك على يسبا، وفهمتهم جوز كلام لازم يبيعوا الأرض ويفلوا. شو بك؟ ليه ما عم بترد علي؟ هل زعلان مني؟ بيتركني لحالي، بدي يكون وحدي. أنا جيت بس لطمنك وأقول لك رح خليني يفلوا من هون بأقرب وقت. يسمع لازم تسافر، لازم ترجع بكره على باريس. رح تفل يسمع، ما تخاف عليها. يسمع قوية وما بتوقع هيك وقعة. بتحبه بيي، هي خبرتني وانا شفت الحب بعيونها. أنا بمنعها، ما تخاف. إذا حبيته صعب إنك تمنعها. دخيلك بيي، تسفرها. هذا الشاب جاي ينتقم لأهله، جاي يحرق لنا قلبنا، جاي يخرب لها حياتها. بترجيك سفرها. خلص فوزي بوعدك، بكره يسمع بتكون بباريس. قوم بيي قوم، ما تستسلم من الأوضة. قوم نشرب قهوة برا، شد حالك ونسالي الماضي البشع. الماضي صفحة طويناها وما رح ترجع تنفتح. قلبي ناقصني، حاسس إنه في شيء مش منيح بده يصير. ما راح يصير شيء، والماضي راح وما راح يرجع. هن أجبن من أنهم يقدروا يفتحوا دفاتر الماضي، وأنا فهمتهم ونصحتهم ما يوقفوا بوشي. مشان هيك ما تخاف يا ابني، راح يفلوا. أنا قنعتهم يبيعوني الأرض ويفلوا. تقبر قلبي إن شاء الله. الله يعطيك العافية. مهم تكوني مبسوطة خالتي. حبيبي. إيه عند الدرجة الثانية. إيه سلم إيديك وزعون. هيك خالتي شو إيه حبيبتي شو حبيبتي. حلوة. دخيل قلبك أنت. إيه بدي أحط على الطاولة هون. إيه حبيبتي إيه. طولتي، قلقت عليكي كثير. أنا منيحة. في صيدلية قريبة من هون؟ ايه في صيدلية هون بالوجه. جيب لي هالأدوية، أنتيبيوتيك للالتهابات. لحظة أعطيك مصاري. معي مصاري، ما تعتلي هم. تعال ارتاحي بالسيارة تروح جيبي لي وارجع. حكى معي المحامي، بكرة جاي زهرة لهون. كثير منيح. على القليل بتساعدنا. بعرف إنك زعلان من شان بنتك كثير. لا ما تحاكيني بهذا الموضوع، أنا بدي إنسان بقى تذكريني. هات لساعدك. عرفت شي عن صباح؟ كمان هي نسيح، ما بدي تحاكيني فيها. شو هالحكي؟ عن شو بدي احكي معك لكان؟ هيثم، عرفت انه بالمريخ عم يعملوا اوتيلات؟ قال يعني صار فينا نعمل ويك اند ونيك. شو رايك تروح؟ لك ايه تضحك. ما حدا منا اخذ معه شيء. مو كسبانين غير هالضحكه واللحظات الحلوه هي.
أنا بس بدي أطمن عليكي. أنت منيحة؟ منيحة. قلنا كل نهار بالمخفر أنا ويمنى والمحامي، بس الحمد لله خلصنا وكل شيء زبط. هلأ واصلين على البيت. أنا بعتذر يا أسماء، كنت قاسي معك اليوم كتير، كنت قاسي مع حالي كمان. بعتذر إذا سببت لك مشكلة مع أبوكي وجدك. صار في مشاكل وصار بدهم يسافرونا على باريس، خايفين من علاقتنا أنا وياك. اوعك تسافري يا أسماء، اوعك تقبلي إنك تسافري. أكيد ما رح أقبل سافر، حتى لو بدي أعمل أكبر مشكل معهم ما رح أقبل. لا ما تعملي معهم مشاكل أبدا، ببساطة تحكي عليهم، خلص قولي لهم أنك ما عاد تشوفيني كرمالهم. بس أنا ما فيي ما أشوفك فارس. ولا أنا، رح نضل عم نشوف بعض بالسر، بس تخلص المشاكل بين خالتي وجدك وأبوكي ونخبرهم إنه نحن بنحب بعض ورح نكفي حياتنا سوا. شو رأيك؟ طيب بحكيك بس يل بالبيت. أوكي باي. يا أسماء ناطرك، طمنيني بس توصلي. باي. باي. هذا تبع المطعم ما هيك؟ اسمه فارس، شاب بجنن. حبينا بعض كتير بسرعة، وأنا من أول ما شفته ما بعرف شو حسيت شي كتير غريب ودغري تعلقت فيه. بس جده ما بيحبه، بده يشحطه من الضيعة، والبابا كمان ما بيطيقه. ما بعرف شو في بينهم وبين زكية مرته لعمو مكرم. جدي مين بحب أصلا؟ جدي خلق تيكره وينكره، هيدي شغلته بالحياة. تفضل حبيبي. مرحبا. أهلين ماما، كيفك حبيبي؟ ليك مرتك وصلت من زمان وكانت كتير تعبانة. سألتها بكي شي ما جاوبتني، نامت وبعدها لهلا نايمة. فوت الله يخليك اطمن عليها. والأهم تطمن لي على الصبي. أكيد، بالإذن. تفضل عمي. لارا نايمة؟ بكي شيء؟ لا سألي بس. طيب حبيبي أنت نامي وارتاحي، أنا رح ياخد دوش وصار معهم، أوكي؟ وأخيراً خلصنا من هالقصة. ايه الحمد لله، وانت يعطيك العافية يا مامي كمان. ليش ما اجيت تقعد معنا؟ فاتت شوي على الأوضة ترتاح وتتحمم. طيب ما زال كلنا مجموعين هون وهي منا هون، في موضوع بدي أحكيكم فيه بخصوص يمنى. خير؟ هي حابة تطلع على ضيعة بعيدة، ساكنة فيها مرة مهضومة، رحت لعندها بس كانت هربانة وكتير ارتاحت فوق. فهلا هي حابة هيك تعالج حالها بحالها ومصرة انها ترجع تطلع، فبرأيي انه لازم توافقوا لانه احسن تطلع برضاكم من انه تطلع غصب عنكم. فيا ريت لو بتردوا لها المصريات وتتركوها تعمل اللي براسها. جدون احنا ما اخذنا للمصريات، هاي المرة اللي كانت عندها بالضيعة بتكون هي استرقت لها اياهم. أنت ما تعتلي هم يمنى، رح نعمل لها مصاري. أهم شيء تشوفي مصلحتك وين. يسمع بكرة لازم ترجع على باريس، لازم ترجع على شغلك، ومن جهتي أنا صرت منيح. طيب خليني فوت على اوضتي وبرجع وبنحكي وبنشوف شو بيصير. منيح هيك؟ ما تأخري. بيي اترك يمنى تروح مطرح ما بدها. انت بتعرف انه يمنى عنيدة، بخاف اذا عكسني عن خسارة. أنا خلصت من المخفر وصرت بالبيت وما عادت خايفة من شيء. ليتك تأخرتي امتى طلعت؟ لا معلي أنا أصلا طالعة بكرة، ضبطت أغراضي ورح آخذ معي سيارتي. بتستقبلني؟ استقبلك؟ يعني أنت طالعة لعندي؟ لا طالعة عند تفاحة، بس إنه ببقى بشوفك فوق. ايه أهلا وسهلا فيك بمنطقتنا ساعة اللي بدك.
في اطلب منك تمرق لعند تفاحة وتقول لها اني طالعة لعندها بكرة؟ اكيد ولو. رح طلع لها معي تليفون. تفاحة مثل اللي عايش بالعصر الحجري. طيب لكن انا باخذ معي عشاء كثير طيب ونسهر سوا. ماشي. لما حكيت مع البابا الصبح وصار بده يسفرني هلا على فرنسا، فكره عم يبعدني لحتى ما سبب له مشاكل، كان بوقتها راسي مشغول بيمنى والمخفر وما كان بدي اتشارع معه. بس هلا راسي رايق شوي وصار فينا نرجع نحكي بالموضوع على رواق. اول شيء بدي اقول لكم اياه انه انا مني بنت متهوره وانتم بتعرفوا هيدا الشيء. من الاخر جدو، فارس ابن اختها لزكيه، وزكيه مره نصابه وحراميه وانت بتعرفي قصتها. سوسن هيك ضايعه وعم بتنطنط من واحد لواحد. زوجها ما حمله راسه، قتلها وقتل حاله، وهلا جاي ابنهم وحاطط براسه انه شو نحن اللي قتلنا امه وبيه وبده ينتقم منا. شفته اليوم هو زكي سمعني كلام قاسي وهدد قدام الرئيس سجعان. يا بنتي يا جدو يا حبيبتي، هول عم يضحكوا عليكي ليأذوكي ويحرقوا قلبنا عليكي. مشان هيك اتفقت انا وبيك انك تسافري هلا لتخلص هالقصه، وبنفس الوقت بكونوا هن رجعوا على بلدهم وخلصنا منهم ومن حقدهم. انت عن جد مو خايف تضل عم تشتغل معنا؟ طيب بلكي اذوك او اذوا اهلك، بعدين بجوز اهلك يرفضوا ويطلبوا منك انه تترك الشغل. ديما انا اللي بقرر شو اشتغل، من انا وصغير وبقرر شو ووين اشتغل. ايه بس اهلك لهم حق عليك. لا، اهلي ما لهم حق علي. اهلي تركوني المدرسه كان عمري 12 سنه لحتى اروح اشتغل وطلع مصاري واصرف مصاري على البيت، مش لحتى يجوا يشترطوا علي. هلا كان عمري 12 سنه، اجي تعبان على البيت، يبقوا هالولاد بس يخلصوا درس يفوتوا يناموا، انا فوت على الحمام بشيل عني الشحطار والشحم وانا جاي. كنت اشتغل هون على مدخل الضيعه محل دولي. كنت الصبح يبقوا هالولاد هن رايحين على المدرسه، اهرب انا واتخبى بالمحل بس ما يشوفوا وجهي الشحطار. هلا انتم من كل عقلكم انا معقول حب حدا بده يأذيكم وعم بيضحك علي؟ انا ما كنت عارفه انه هو هيك، يعني كان مبين لي انه العكس، انه هو شاب بجنن وكتير منيح. عم يكذب عليك يا جدو، انت قلتي لي بعظمه لسانك انه صباح حكيت معه عن اهله، هن وصباح بيجمعهم الحقد والكره بس لينتقموا منا. خلص لكن اعتبروا انه شلته من راسي وما بقى رح يشوف صورة وجهي. سفرتك بكره ضروريه بنتي. ليش؟ مش انت طلبت مني ابقى هون لساعدك؟ هيدي كانت قبل مش هلا. بعدين انت خبرتيني انك بتحبيه. ايه بس انا مش انه بحبه ومغرومه فيه، بحبه يعني بيعجبني، بس من بعد اللي سمعته هلا عن جديد مش بس بيخليني ابعد عنه، بيخليني اكرهه كمان. انه معقول انا بدي احب حدا بده يأذيني؟ معقول بابا؟ جدو انا بوثق فيك كثير وبعرف انه منك مجدوبه مثل اختك. بعدي عن الجماعه وعن اللي اسمها عمتك صباح. نصيحه ما تردي عليهم ولا على اتصالاتهم، شو ما بصير معك بتخبريني، فاهمه؟ اكيد فاهمه. انا ولا ممكن اوقف مع حدا ضدكم جدو، ولا ممكن. بس انت ما لازم تكون متضايق وخجلان، ليكك طلعت شاب ناجح وقبضاي، مو ناقصك شيء ابدا. بلا ناقصني كثير ديما. هذا عمار عم بدق لي كل نهار وما عم رد عليه. رد عليه بعطيني اياه لك. رد.